أهلا وسهلا بكم تلاميذ بكالوريوس اقتصاد وتصرف. دونك فيديو جديد، ابليكاسيون دونك اكزرسيس بارمي لي ديرني اكزرسيس هذايا اللي باش نعملو على الديريفي و تي ام اس، خاطر ديجا خدمت لكم قبل هذا دوز ابليكاسيون كلهم فيهم تي ام اس و ديريفي كل. الوغ هنا تروا فونكسيون دوتيليتي لهنا. Nous a demandé dans la question de calculer le TMS de ces trois fonctions, déduisez les fonctions de courbe d'indifférence correspondantes pour les niveaux d'utilité suivants. Donc, là, je me colle une fonction ou là, je me colle une équation. Les fonctions aléatiques, une équation. Donc, solution pour cette question. Je vais commencer par la première fonction d'utilité. Il y a U1 égale à XY. Donc le TMS 1, c'est-à-dire le TMS de la première fonction, il est égal à utilité marginale de X sur utilité marginale de Y. Est égal. Je vais dériver cette fonction par rapport à X. Donc dériver, dis-moi qu'on a fait deux principes qu'on les applique toujours. Au moins on applique un seul principe, le verbe ou le quoi. حسب اللي متوفر عندي bien sûr. إذا كان عندك puissance تخدم puissance, إذا كان عندك ضرب تخدم ضرب. إذا كان متوفرين الزوز تخدم بيهم الزوز. هنا ما فماش puissance. فما كان الضرب فشكون مضروبة الـ x؟ مضروبة في الـ y. شناخو y؟ sûr. نفس الشيء بالنسبة للـ y. الـ y فيهاش puissance فشكون مضروبة؟ مضروبة في الـ x. مضروبة في الـ x. voilà. دونك هذاك شو اسمه تي ام اس نتاع الفونكسيون الاولى. شو تي ام اس 2؟ تي ام اس 2 ايكال كيف نفس الفورمول اللي توليتي مارجينال دو اكس اللي توليتي مارجينال دو غريك. هذوما نتاع القوة خدمت لكم عليهم برشا في الاكتيفيتي اللي هبطت مع شين ديجا. هذه هي القوة تحب تدرب في الإكس فيها بويسانس هنا، إكس متاعك فيها بويسانس، دي جريك فيها بويسانس زادا، دونك احنا باش ندربو الإكس كاري، نديريفي متاعها دوز إكس، فوا، تكون مضروبة في جريك كاري، نفس الشيء من لوطا، دي جريك مضروبة، أول حاجة ندربو الجريك اللي هي دوز جريك. نضربوها ديريفي تاع y كاري هو 2y، نضربوها فوا x كاري فوا x على بويسونس 2. دونك on obtient elle est égal. دونك باش تولي عندنا 2x y على بويسونس 2 sur دونك 2y فوا x على بويسونس 2. دونك هنا ديريفي من الفوق 2x فوا y او كاري، هنا 2y فوا x او كاري. دونك كاسكو جو في فير هنا، جو في سامبليفي، جو في سامبليفي، لازمني نختزل هنا باش نطلع ريزولتا فينال. كي نختزل نحي 2 2 بار 2 باش تبقى لي x فوا y بويسونس 2 سور y fois x à la puissance 2. Donc, هنا باش نختزل عندي x الفوق تتنحى ونحي واحدة x من اللوط مش تبقى لي x اللوط. دونك نسهل عليكم شوية الحكاية لهنا. احنا شنو نحينا؟ نحينا 2 ولا قاتلنا x fois y à la puissance 2 sur y fois x à la puissance 2 إيجال. هو أنت كي باش تنحي الكريك من الفوق عبارة مش يبقى لك أن فوا إيكريك على بويسانس دو سور نحيت أنت إكس كاري. هي كيفاش إكس كاري؟ عبارة عملت إكس في إكس أنت، دونك نحيت إكس الفوق ونحيت إكس من اللوط باش تبقى لك إيكريك فوا إكس، تبقى لك إيكريك فوا إكس. الأن هذاك خاطر نحيت الإكس بقات الأن، نجم نستغنى عليه كومبليتمون الأن. دونك مازال الاختزال، انا كنت نجم نخدمها لكم ديريكتومون، ما حبيت اكثر ديتاي باش تركزوا فيها لهنا.
ديما ما دام عندك حاجة متعودة الفوق واللوطة باش تختزل من غير ما تتعب رواحكم. دونك فينالمون نشطبوا لي كريك اللوطة ونشطبوا مكعب اي كريك من الفوق، فينالمون اون اوبتيان اي كريك سور اكس، فينالمون اون اوبتيان اي كريك كريك سور اكس. فوالا تي ام اس 3 ايتيكال عندنا هنا 2 بويسونس ان دومي. شنو هي 2 بويسونس ان دومي؟ نحسبوها بالكالكولاتريس اسكو تعطينا ريزولتا 2 بويسونس ان دومي باش تعطينا 1.41 اللي هي نورمالمون راسين دو 2، راسين دو 2. دونك هذيك راسين دو 2 2 بويسونس ان دومي باه. اسكو نجمو نحيوها بعد كي نهبطو ل 1 سير 2 و راسين دو 2. دونك مش بتتنحى هذيك، مش مشكل عادي ما تقلقش هنا ما يمكنش الكالكول، خليه هكاك 2 بويسونس ان دومي. تنجم تخليها انت راسين دو 2 ولا تحسبها على روحك، انا مش نخليها راسين. انت تحب تحب تبدلها تحب تبدلوها بدلوها ما يقلقش هنا به. ليسونسييل البرانسيب او الحاجه تعرفوه نهبط القوه وناخذ في شكون مضروبه. دونك عندي انا ان دومي اكس بويسونس moins 1 demi fois fois y à la puissance 1 sur 2 fois 2 puissance 1 sur 2 sur l'argent de star. من فوق عملته باش نعاود الانفيرس نتاعو، باش نعمل 1 sur 2 y puissance moins 1 demi fois fois 2 puissance 1 sur 2 fois le constant. Le chiffre constant là, il y a bien sûr le x fois x à la puissance 1 sur 2. Donc est égal, donc est égal là, bien sûr. تعرفوا لهنا الخطوة اللي باش نعملوها بيان سير بي، خلينا نحسبوها بالكالكول هذاك باش نقصر رواحنا. 1 سور 2 فوا 2 بويسونس 1 سور 2 0.707. اللي يحب يخليها بالراسين ينجم يخليها بالراسين، خاطر انت ديجا عبارة باش تعمل راسين، خاطر هي ديجا 2 بويسونس ان دومي هي راسين دو 2 نورمالمون، هي راسين نخليوها راسين دو 2 فوا فوا 1 سور 2. راسين دو 2 مش تولي هذه راسين دو 2 سور 2، راسين دو 2 سور 2 فوا، ونحطو بيان سور شنو اللي عندنا لهنا الفوق. باش تهبط الاكس اللوطا وباش تطلع الاكريك الفوق، دونك اوتوماتيكمون باش تولينا فوا اكريك بويسونس ميتافيكا طلعت الاكريك النيجاتيف اللوطانية. وديجا انت عندك y الفوق بويسونس 1 سور 2 سور ندور شوية على بعض الموضوع. شوية باش ما تدخلش بعض آخر من هنا تير بارتي اللوطانية باش نجيبو لي زيكس بحدا بعضهم. دونك اللوطة نورمالمون عندنا نفس الحسبة الفوقانية، فوق عندنا ان سور دو فوا ان سور دو فوا دو، اللوطة كيف نورمالمون ان سور دو ان سور دو فوا دو بويسونس ان دومي هي راسين دو دو. هذيك باش تولي راسين دو 2 سور 2 راسين دو 2 راسين دو 2 راسين دو 2 به. دونك سور راسين نفس الشيء تاعو راسين دو 2 سور 2 راهو ما تدخلوش بعضكم برشا، راهو راسين دو دو ماكش مطالب باش تحسبها، تنجم تحسبها بالكالكولاتريس تحط ديريكتومون معناها الريزولتا اللي باش تلقاه. فوالا راسين جوست باش توري انه ال ان سور دو بويسونس وني هي 2 بويسونس ان دومي تلقاها راسين دو دو.
Donc, sur 2, sur 2, racine de 2 sur 2 fois x à la puissance 1 sur 2, fois x à la puissance 1 sur 2. Nous, les x, abattons le négatif ou l'être positif, ou les y, talana négatif ou l'être positif. Déjà, nous l'avons fait là. باهي توا باش نجيبو توا باش نعملو راح نجربو نعملو راسين دو دو راسين دو دو سير دو راسين دو دو سير دو نورمالمون نجمو نعملو سامبليفيكاسيون نحسبوها هنا توا باهي توا نعطيهالكم بالكالكول ديريكتومون معناها تعوض في الكالكول وسايب علينا من ما تيكمش في ما تخافوش في لي دوفوار وكل ما تيكمش بالرسين خدمة كاي ماكسيموم يعطيك رسين يعطيك مثلا رسين دو اكس تولي باش تخلص من باش تجيب الاكس وحدة تولي اكس قوت واحد على اثنين به رسين دو دو سور دو بالكالكول تعطينا 0.707 دونك هذوما مش ايجال 0.707 انتم ديجا تنجموا تعملوا لهم سامبليفيكاسيون هذوما تنجموا تشطبوهم ديريكتومون ولا تحسب الكالكولاتريس هذه ايجريك 0.707 اكس دونك فينالمون اون اوبتيان ايجريك سور اكس فينالمون اون اوبتيان ايجريك سور اكس بربي اللي ما فهمش حاجه ولا ايتاب من ايتابات اللي فسرتهم يخلي لي كومنتير على الفيديو كالعاده. Déduisez les fonctions ou les équations du courbe d'indifférence correspondant pour les niveaux d'utilité suivante. B, équation de la courbe d'indifférence. B, équation de la courbe d'indifférence 1. Ou calcul équation de la courbe d'indifférence, t-mègement y en fonction de x. Alors, haja, on a u1 égale à xy. Déduisez les fonctions équations de courbe d'indifférence correspondant pour le niveau d'utilité suivant. U1 est 7. Yani, pour nous, U1 égale à 6 égale à x, y. On va sortir le y, donc y égale 6 sur x. Dis-moi de sortir y en fonction de x. Dis-moi de sortir y en fonction de x. Dis-moi de sortir le y. نتاعنا ان فونكسيون دو اكس هذاك الفونكسيون الاولى الفونكسيون الثانيه اللي هي هذه الاي 2 قال لنا هي 16 الاي 2 16 والاي 3 4 نمشيو تويكا للاي 2 اللي هي ايجال 16 ايجال اكس هذيك ولا الاوبجيكتيف نتاعنا ديما نخرجوا الكريك دونك الكريك او كاري est égal à 16 sur x puissance 2. Donc, pour sortir le grec, dit madame l'inverse de la puissance sur la partie de la droite. Donc, y égal, tu as le 16 sur x à la puissance 2, le tout puissance, l'inverse de la fenêtre, il y a 1 sur 2. Voilà. Donc, y باش تكون إيكال نعمل 16 قوت 1 على 2 نلقاها 4 سير x قوت 2 قوت 1 على 2 2 تكون فين في النص 1 دونك 4 سير x دونك y اللي إيكال 4 سير x نفس الشيء بالنسبة لل U3 ال U3 اللي هو بيان سير اللي إيكال 4 ال U3 هنا est égal 4 هذا بالكرسور هذا يتحرك هاي خويا مليك ايجال 4 ايجال هذا الكل دونك نحبو نخرجو الكريك متاعنا بيان سور هي ايجريك قوت 1 على 2 هنا y à la puissance 1 sur 2 elle est égale à 4 sur 2 puissance 1 sur 2 fois x à la puissance
ان سير دو كالعادة. باش نطيرو الواحد على اثنين نهزو الغادي نتعملو الانفيرس، دونك كريك ايكال أربعة كاتر على بويسانس دو سور هذا الكل لو تو بويسانس دو اللي هي دو الانفيرس نتاع واحد على اثنين. فوالا بويسانس دو، ما تحسب الكالكولاتريس على روحك، ما عادي ما قلقش. نحسب 4 فوق 2 6 سور، نحسب هنا بالحاجة 2 بويسونس ان دومي بويسونس 2، مش تولي لك بيان سور 2، مش تبقى 2 خاطر قوة تضرب ان دومي فوا 2 صافي 1، دونك 2 فوا بيان سور هنا اون اوبتيان اكس ان دومي اكس بويسونس ان دومي بويسونس 2 تبقى لك اكس، دونك 16 سور 2 اكس. Je vais simplifier par 2, mais tu vas aller les 8 sur x. Donc, y finalement, on obtient y égale à 8 sur x. Normalement, le compte est bon. Alors, u3, voilà. Rajoute y sur 2 puissance 1/2, x 1/2. Voilà, très bien. Le tout puissance 2. Voilà, خلصنا من القوة كل لحظة برك الساعة لحظة هنا عمل أبارامون فما فوت هنا X هذيك X تبقى 2 بويسانس ان دومي 2 بويسانس ان دومي كلها بويسانس على عمل جوست 2 بويسانس ان دومي معناها 2 بويسانس 2 فوا 2 بويسانس ان دومي كلها بعضها بويسانس 2. Voilà. 2 puissance 1 demi puissance 2. Ouais, je vais vérifier avec la calculatrice. Hein. Puissance 1 demi puissance 2. Il y a 2 puissance 1 demi quoi A puissance n puissance m. Normalement, ça va. 2, c'est 2. Je vais mettre le bar derrière. Voilà. 2 puissance 1 demi, tu prends 2. Tu as A puissance n égale à A puissance n fois n. C'est bon, le compte est bon normalement. Par 2, 8 sur x. Voilà. Donc, j'espère que c'est clair. Qu'il a de. Maintenant, je t'abonner à la chaîne YouTube. Tu as le coup de la planète. Et à bientôt, Inch'Allah.